ما لحقت اصور لكم، بس هاي صيد هسه كانت طايره مثل ما جاي تشوفون. ما اعرف شنو هي، مكعكله، رجلها حلقه. ما شاء الله. يا تعال نطلع نطلع نطلع. والله ما ادري شنو هي الطيره، تعتبر عالتور، ما ادري على شنو تعتبر، بس طيره كلش حلوه مثل ما جاي تشوفون، كعكله وبرجلها حلقه زرقاء. وهذا اللي هو كماشته اولت البارحه تقريبا، اللي هو ما اعرف، واحد علق لي بالتعليقات التار قند، بصراوي قندي، هيك علق لي، انا ما اعرف بنوعيته شنو. وهاي الطيور قدامكم، هاي كماشتها. راح اوقف الفيديو اشكلها وارجع لكم. طبعا ورا ما شكلتها هاي الطيره، هاي مثل ما جاي تشوفوها شكلها زبيريه، يعني ما اعرف. وعندي هاي التارة البحمر، فتحت اشكالها قامت تصعد الستارة، بس الطيرة ثقيلة بالقوة تقمز، بالقوة تطير. خلينا بالقوة تطير، يعني خبلتني. هاي قاعدة بالبرج بعدها ما متعلمة على صديقاتها. الطيرة برجلها حلقة بس ما بيها رقم، يعني حلقة عادية. هذا كماشته تقريبا اولت البارحة، خلناكم شو اصور لكم اياه ثواني. هذا الاروض الكماشته اللي هو قسم على القولي انه هو بصراوي قندي، ما اعرف هو شكله مو مال بصراوي. طير عيونه حمر، يعني انا حسيته مضرب بزاجل. هذا الصيد ها ما اعرف فحل نثيه شنو، بس حلوه يعني طيره حلوه. شكله فحل مخلف. اوه ثواني خليكم شو اللي هو هذا، ما اعرف شنو هو، بس جاي تشوفون شكله قبالكم. بصراوي قندي لو مضرب زاجل، فانتوا اكتبوا لنا بالتعليقات. بس خلينا نروح نقمز الطيور. هاي شنو؟ زاجل حط علينا وشافنا بالسطح وقمز. عندنا ذني هسه، خلينا نقمز لكم اياها. لا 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 لا، باعوها طيرة ثقيلة ثقيلة، جناحها يتهلس وما تعرف تطير بعد. بس خليك من جناحها وطيرها، يعني تقدر تقول صار لي 4 ايام هيك ادشرها. هاي هي ما تصعد قافلة، من تصعد ستارة تذلنا ذل، لا هي القامزة لا هي الطايرة، بس واقفة. ذن من يروحن هنا مشكلة، هذا الدرج هيك ويقمزن يروحن على الجيران، فأكثر شي اتخبل من الطير من يجي هنا. هالزاجل هسه يقدر يطير هو، بس بعده يخاف. خلينا نصعد ستارة. ولك اصعد يا معود، ها شبيه حبيبي، اصعد. ولك اصعد، ها شبيه؟ الله، اوف، هذا واحد طار وراح، راح والله واحد من الزواجل، طلع قبل ودع للأسف. اجا افتر، قمزي قمزي قمزي، وليش قمزي؟ خليه يرجع الزاجل. طلع برا وقمزي حيوانه. وينه والله؟ هاي الطيارة، بس مستحيل يرجع هذا، مستحيل يرجع. هذيك تارة، وهذا اللي ضوج بالزاجل يقمز بعد ما يرجع. هاي راح، صار لك اسبوعين تعلف بيه، ما 3 اسابيع، ويودع بلحظتين. الطيور مالتنا طايرات، سبك يجيب لنا غريب وياهن، واي شي يحط علينا وكم شي راح اصور لكم اياه. وتحياتي لكم، bye bye.